المقص تاعي اين هو؟ هذه هي la question. كيف ما لقيت عندي 10,000 تاع l'Algérie. اهلا les VIP تاعي، ان شاء الله تكونوا بخير صحة وسلامه. المقص تاعي je sais pas، je sais pas. هادي لازم نديرها لكم فيديو في التيك توك parce que درت لكم الفيديو تاع افضل fond de teint عندي وافضل base عندي. دوك ندير لكم الحوايج اللي ما عجبونيش وما لازمش تشريوهم. voilà من حقي كيما نعطيكم الحاجة مليحة كيما نوريكم الحاجة اللي ماهيش مليحة في زوج. وين تروحي رانا معاك. مرحبا بكم يا قلبي جماعة التيك توك. انا مش حي parce que شو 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 راح نحلو السلعة وصلتني وراح نبعثها لكم من l'Algérie. لازم دوك نحلها بعد نكوبي live. دوك نطاقي لكم الصفحة تاعي في story اللي نبيع فيها في الجزائر، اسمها روفيا غلام. عندنا توصيل لجميع ولايات الجزائر، ولكن عندنا الدفع عبر CCP وعندنا الدفع عبر بريدي موب. يعني تخلصوا، بعد ما تخلصوا تبعتونا ال reçu، تبعتونا ال reçu، تبعتونا معاه الاسم، اللقب، رقم الهاتف والعنوان. توصلكم امانتكم مع شركة ياليدين، سواء في البيرو كما تحبوا نتوما، سواء à domicile. وش الاخر هي و les frais تاع التوصيل تخلصوهم كي تريكيبيريو امانتكم من عند شركة ياليدين. توصلوا لتونس؟ لا حبيبتي، en ce moment نوصلوا غير l'Algérie، ولكن très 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 bientôt راح نوليو نوصلوا لتونس قريبا جدا. تونس وليبيا في زوز. حابك من جيجل يا عمري، بعثت لك message في الانستغرام ممكن تردي عليا. قولي يا حبي هنا في ال live، قولي واش حابة. جماعة اللي ماهمش دايرين abonner ديروا لي abonner. روفيا ماني ما لقيتش المقص تاعي راح نحل بهذا. عرفتوا هذاك اللي نحيو بيه les cuticules تاع الضوافر هنا، راح نحي بيه، نحل بيه. نوريها لكم السلعة ولا لا؟ je sais pas est-ce que j'ai le droit نوريها ولا صبروا نعيط لماما نسقسيها. يا حبي ربي نجحك، قلت لك الفشلان ما نحتاجوش. شي نهار تولي spécialiste، parce que généraliste معنا ما نيكو بها spécialiste. الله الله جراحه، داك النهار فشلي دوخي، درك تفشلي نقطعك. نسقسي ماما كان نقدر نوري لكم السلعة parce que je sais pas. ماما هي اللي قاعدة تعطيني في نصائح تاعت business، بما انه ماما تاجره عندها 32 سنة. ماما اني live في الانستغرام، راح نسقسيك حاجة. شفتي السلعة هذيك اللي خيرتها معايا فوصلتني، هل خيرتي لي les bottes؟ قلت لي هذوك يهبلوا في الانستغرام، قاعدين يقولوا لي ورينا السلعة. معليش نوري لهم يشوفوا ولا لا، ولا نخليها حتى توصل نوري لهم؟ OK يلا bye، I love you bye. Est-ce que vous utilisez toutes les parfums derrière? Oui. D'ailleurs, جربت لكم البارفان تاع ريبيكا اللي هبلتوني عليه. c'est pas de la publicité، شريتو بفلوسي. خلوني ندير انني من نوع ياي. جات ماما لل live، حتى ماما دوك نكوموندي لها واحد. ماما تعشق هذا البارفان. ماما استناو دوك نقول لكم، ميمي كانت بكري كنت نشمها دير بارفان كيما هذا. وش هو البارفان تاع ميمي يا ماما؟ ميمي كان اقسم بالله العلي العظيم كانت دير بارفان يشبه لهذا كي كنت صغيرة. ميمي c'est une femme de classe حنين. بارفان تاع ميمي je sais pas وش هو، يهبل. بارفان تاع ريبيكا عجبني. انا من النوع اللي كي ندير عطر تتبدل نفسيتي. حطيت لكم ال link تاعو في story تاع الانستغرام باش تشريوه. روحوا story تاعها. شحال ساعة عندكم؟ راها 11:53 دقيقة. صحة مولودك، صحة مولودكم الكل حبوباتي. بعتوا لي 4 كراطن وانا دايرة commande واحده. ليه ما داروليش كلش في كرتونة واحده؟ اسمعوا، نروح نقول لكم، قربوا البنات، رجال اخرجوا من هنا، اخرجوا من هنا رجاجيل. يا اخي كاينين بنات يلبسوا les éponges، OK اسمعوا، كاينين البنات يلبسوا les éponges. انا جبت لكم حاجة اخر من les éponges بترامك انت الطبيعيين. راح نوفر لك واحد الحاجة يا مدام في l'Algérie. شتي بترامك انت هذوك السايحين طايحة تلبسيها تهزهم لك هاك، يولي لا تجميل لا يمسك يمس l'éponge راجلك لا والو، يمس ترمتك الحقيقيه. اخرجوا من هنا رجاجيل، قاعدين نهضروا بيناتنا. راني راح نوفرها لكم في l'Algérie. اسكتوا les tailles كل حتى 3 XL. شوفي ترمتك تولي يقول عليك دايرة شنو اللي دايرين التجميل، ترمتها تمشي ودير هاك واقفة. انت تاني كيما خرجوا من هنا رجاجيله. سامحوني راح ندي لكم منها السلعة، ما قدرتش. والله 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 اللي تجين والسراول هادو اللي راح نوفرهم لكم في الجزائر، شفتي ويكون كارك ملاح بزاف يهزلك الجين هذا، سبحان الله يجيني يجيني يجين le corps هاك مش normal، يهز المؤخرة ويجيني. عرفتوا هذاك الجين العزيز؟ هادو ما مادامني انا وفرت لكم des jeans عزاز. وسامحوني راح ندي لكم منهم المقاسات الصغيرة، راه ما كانش نقولهم لكم من هذا المنبر. المقاسات الصغيرة كل راح ندي واحد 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 ليا، اللي المقاس الصغير ما كانش مدام راح نديه ليا. خليا استنى واش من taille هذا؟ Taille numéro 5 ما نحلوش، خليه كيما هكا. هذا XL، هذا XL. وينو taille 1 ولا 2 ولا 0؟ اسكتوا. انا شي هذا ما تقولي ليش les bottes اللي خيرتهم لكم ماما؟ ايه هما. هذا واش من مقاس؟ 39 black. هذا خيرتهم لكم ماما. شوفوا ماما عندها واحد le goût، شتوني انا la classe. ماما اضربوا روفيا في 10 la classe وزيدوا لها la glace. ماما اقسم بالله العلي العظيم قلبي ولا يضرب. Il est trop beau. ما نوريهولكمش، حاولوني ما نوريلكم. شوفوا كي تكون حاجة عزيزه وكي تكون حاجة la classe. شوف حاطين لكم معاها حتى هذا تاعهم، وحاطين لك شوفي مع ال bottes يا مدام واش حاطين لك؟ حاطين لك احجار زايدة وكوتر لك احجار من ال bottes. شوفي هذا تاعي. راني اختي قالت لي نشري عليك ثاني واحد taille 37، راني تشريه انا 36. اخي ليا شكون يجيب لكم سلعه كيما اللي نجيبها انا من l'Algérie؟ شكون يجيب لكم سلعه كيما اللي نجيبها انا من l'Algérie؟ واحد ما يجيب بالاسعار اللي نجيبهم انا. اقسم بالله العلي العظيم صبابه الدو، la marque الدو، انا بقدا نبيع لكم فيهم، بقدا نبيع لكم فيهم. ها اغلى صباط الدو يكون داير 300 عند الدو، 300 اورو اللي هي 6 ملايين، نبيعو لكم انا بمليون. 800، 900. صبابط الدو والله بعينيا في Alger واحد les magasins 1,800,000. دي ولا ما تديش مدام. و malheureusement الحوايج العزاز كيما هكا ما نقدرش نشري لكم quantité كبيرة وما نقدرش نوفر منهم quantité كبيرة، وانا اصلا ما نحبش نوفر des quantités كبار. نحب الشي العزيز، كل عزيزه تلبس حاجتها وحدها، ما تلبسي انتي botte ما تلقايش 66 وحده لابسه كيف c'est tout. حروح يا ملاك انتي دوك نحيلك شد بالك. واش هي البران تاع تطويل الشعر؟ La biotine ولا Bepanthen في زوز يتخلطوا مع بعضها. ما كانش جزء اخر من عنبة حرقت ولا غرقت، لا كاينه السوه تاع امك هذيك طرطقوها لها في عنابه نتاع السواغي. Et en France non ma chérie j'ai pas de registre de commerce، مانيش commerçante انا في فرنسا باش نقدر نبيع في فرنسا، نبيع في بلادي oui باش نحاول نبيع في فرنسا. تقولوا ليش هذاك الزروال عاملين نبيعو شنو فايز هذا وينها هذا؟ هذوك les cargos XL. ها كامل نتوما تهبلوا فيا في الصفحة تاعي تاع الانستغرام روفيا جلام اللي نبيع فيها، دوك نطاقيها لكم في story هنا تاع الانستغرام. روفيا عليه حاقره ال XL وال L نهار كامل وانتي S M S M. خليني جبت اسكتوا. هذا ال XS نديه ليا انا اسفه déjà madame. شوفي جين كيف ما شاف. الابر هادو كاينين في الجزائر؟ لا كاينين في فرنسا. وفي انا 106 واش راح ندير لك انا؟ رب باش نحاسبك؟ لا دولة انا باش نحاسبك؟ لا. شحال المدة ça dépend. شريت من عندك maillot noir top du top. بصحتك يا قلبي. شوفوا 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 الجمال تاع هاد الكارغو. نصوره لكم ملبوس في الصف. هذا تاعي، هذا تاعي، هذاك قداه مقاس 6 قلت الجين. شوفوا واحد الجين، هذا jean cargo يعني البنات العاقلات. هذا جين قحبي، هذا قحبي. و la qualité، la qualité نحكي لكم على la qualité. انا ما نخدمش بال quantité، انا نخدم ب la qualité. انا كي نجيب لك حاجة لبسيها. واش برج يبان لي العقد؟ لا حبيبتي انا برج الحوت. عبالك هذا ملبوس دوك كي نلبسو جماعة كل روفيا من شريتيه من شريتيه. انا قلت لكم المقاسات صغيرة انساوه، هاني راح نديهم انا كل. خلي لكم من M واطلع، سامحوني. المقاسات صغيرة اختي نديهم عجبوني. كومبوسي انا باه نبيعهم لكم. ها ونموت في قلبي ترضاوها عليا. واحد ال sabot خيرات ماما، مشكلة هذاك ال sabot كعبه واحدة اللي تلبس 37 et demi. برج الحوت كيفي. علاش روفيا ما جبتيش سوسو؟ ما نحبش. هذا شيء ما قالت لي نشريه لكم، هذا مبيوع بس هاي مقاس M. هذا سروال كلاسيك، تشوفي الفقوسه تاعك كيفاه تولي فيه دوخي. السراول هادوما راه كاينين سراول بزاف، الناس كل تبيع السراول، ولكن السراول هادوما spécialité فقوسه. هادو السراول spécialité، c'est des jeans يگينيو لك le corps تاعك، فقوسه spécialité، هزولك الفقوسه. ها هادو les accessoires، oui يهبلوا والله بصح يطرش. هذا تاني تاعي نديه XS. واش من marque؟ Fashion Nova، la marque اللي نلبسها ليا انا، parce que ديما تقسمني روفيا les jeans تاعك منين، روفيا les jeans تاعك. هذا اللي تقولي مش مليح درك نضربها بكف. شوفي نوقف لك باش تشوفيه مليح. نلبس هذا انا غدوه، هضره معايا بس s'il vous plaît، اللي تهضر نعطيها بكف. ما كاش تو ما تهضروش معايا. ها وتشوفوا الفقوسه تاعي كيفاه تولي تبان فيه، يعدل الفقوس. ما خليتينا والو لا حبي les jeans الكل. شوفي هادوم les pantalons XS كل نحكمهم ليا، je suis désolée parce que انا تاني نحكم ليا واخدي ما تحبونيش نلبس. ها وتاني les tailles M L XL راهم ليكم، d'accord. S انا نحكم XS، نتوما S M XL 2 XL 3 XL عندي راهم ليكم. بصح ال XS كل نديهم انا، سامحولي. Ça c'est le papier. Ouais. Quand même. هذه الفاتورة. هذا وقيله لخيرته ماما، هي الفقوسة. أنا عروسة j'ai pas compris كيفاه نكوموندي la page تاعي. نبيع غير في الجزائر البنات، ما نبيعش في فرنسا، ما نبيعش في بلد واحد اخر. دوك نطاقيها لكم كي نكمل ال live هنا. اسمها روفيا جلام، اكتبوا لهم اسم الصفحة تاعي يا جماعة. je sais pas هذا خيرات ماما. هيه شوفوا هذا خيرات ماما. نشوفوا ديك ال bleu bébé. ها روفيا جلام ميرسي. كيفاش épingler le commentaire؟ ها او épingler ال commentaire. لا لا ها هو اسم الصفحة. ها روفيا tiret du bas جلام. تاع عروس تاع العراس هذا، البسيه واش تحبيه القصبة وما تقوليش اي رجلي. قيسهولكم تشوفوها عادي. عندكم هادشي نتوما، انا مش عندي يعني. المهم تشوفوا les glosses تاع كيكو، هادوك اللي فيهم زوج جهات، هادوك اللي فيهم كيما نقولوا منا gloss ومن هيكا mat. هذاك تاني وفرته لكم. وش تاخو وفرت لكم ماسكارات نتاع ماك، وفرت لكم حوايج بزاف. وان شاء الله يا رب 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 يا العزيز، هاد العام نحلو حانوت في الكور نولي 180 يهبل و confortable parce que plateforme من القدام. هذوكا c'est des bottes. Non هو اهو اللي خيرته لكم ماما. ماما كيفي تحب الحوايج bizarre وتموت على ال bleu. هذه اللي تلبس سبعة كعبة واحدة، هذا 37.5 برك عندي. يهبل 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 يهبل. يطروش. الله يبارك يبارك فيك يا قلبي. تحقيش call center نا. شوفوا انا je pars du principe où اللي حابة ال business تاعها ينجح مهما كان business كبير صغير cute، توقف عليه هي. اذا حابين حوايجكم ينجحوا وقفوا عليهم انتم، c'est tout. وهذه نصيحة أعطتها لي ماما بما أنها تاجرة دركا من 35 سنة. روفيا قالت لي حاجتك انتي توقفي عليها، c'est tout. هادوما des accessoires تاني وفرت لكم des accessoires. هذا وش هو؟ هذا الكلاسيك، هذا M وهذا L وين هو ال S؟ Ouais, هذا classique aussi بس un autre modèle. Accessoires aussi. يهبلوا هذا. ارواحي انتي. Bloqué. استناو دقيقة برك je bloque parce que انا ما عنديش. Tu penses quoi j'ai interdit noir. Normal الكحة بالكو رجعت لي الكحة وسخانة فيا la fièvre، la fièvre ومن بعد تحكمني البرودة. نصبرو نحل الحرارة. هذا هامبر voilà. مكياج كيهبل. هاي مريضة حبيبي ب l'angine والله راني بدوا توحشت ما يبقى عمري. هاي اسم الصفحة تاعي راه مطاقينها لكم épinglée. Salut عبوتي واش تستعملي ماسكارا؟ والله سرقتها لاختي Essence هذيك ويفضت لي. Heureusement اليوم جاني stock مهبول تاع مكياج حنبعثه لكم البلاد. راهو كيما تجين لي ديتو taille 7 XL. كيما البنطالون اللي ديتو taille M هذاك اللي بال bleu، كيما هذاك اللي شريتو déjà شيماء في ال XL. هذا سامبوت. Voilà comme ça on est tranquille tranquille tranquille. ماهوش ملاح الحوايج اللي تبيعي فيهم اختي، les goûts et les couleurs ça se discute pas. كون جا عندك تتمناي تشري من عندي وتتمناي تلبسي حاجة من الحوايج اللي نبيعهم، parce que انا نجيب غير المومو للمومو. Donc باش تجي تحاولي تحلي فمك وانتي تافهة non. وفي حال حاب شباب تعيشي، اني حطيت لكم من ديك la crème اللي نستخدمها كي تجيني les règles، حطيتها لكم في تيك توك. عجبتكم ودا ال numéro؟ نصيحة، كيفاه عجبتو بنت عمتك؟ كيفاه عجبتو بنت عمتك؟ صاحبك وقتها تبعتيهم. ان شاء الله la fin du mois ولا نص شهر الجاي يكونوا في حنا بعدين. كيف عجبتو بنت عمتك؟ ما تخرطيش عليا. Une beauté، الله يبارك، ربي يحفظك. طلعت لي سخانه جماعه، la fièvre هادي مش حابة تروح لي دوك 3 ايام. عييت وانا نشرب في الدوليبران. ممكن تجيب لنا روايح. عجبتني لبستك، لبستيها درك، ميرسي حبيبتي. روايح نجيب لكم روايح، ولكن ما نقدرش نبعث روايح parce que نهبطهم انا معايا. كل ما نهود نهبط لكم معايا روايح. هاد المرة راح ندير لكم مفاجاة كبيرة في الجزائر تاع روايح. prix تاع جين ما نقدر نعطيكم ال prix تاع حتى حاجه. كي يتحطوا في الصفحة يتحطوا les prix تاعهم، ولكن c'est des prix اللي اقل من سعرهم في المحل. Voilà، كم معايا انا حتى ولا حاجة غالية تشريها اقل من السعر تاعها اللي في المحل. Faut boire beaucoup d'eau. Mais je bois, Abir. Je bois, voilà, je bois et j'ai du mal à avaler. عمري نموت عليكم. انا تاني. كيفاه تبيعي؟ نبيعوها هي في ال commentaire هاد ال épinglée. دخلي في الصفحة تاعي في الانستغرام، دوك نطاقيها لكم في story. روفيا غلام، تروحي تختاري l'article اللي يعجبك. راه عندنا déjà حوايج مازالوا في الصفحه، عندنا des coupons، عندنا حوايج بزاف تاع عرايس، عندنا حوايج بزاف بزاف. تبعتي لي في الخاص la capture d'écran تاع l'article. Voilà اختي حابة هذا، اذا متوفر نجاوبوك. OK متوفر، ها هو. تحولي الدراهم soit في CCP soit في بريدي موب. بعد ما تعطيني ال reçu انك حولتي، تعطيني العنوان، الاسم، اللقب، رقم الهاتف، وتقولي لي وين حباتو يتليفرا، في البيرو تاع ياليجين ولا يجيبوه لك حتى للدار ويتليفرا لاختي. اقل حاجة يعني اكثر maximum 48 heures يكون عندك. تخلصي حق la livraison مع شركة ياليجين و c'est tout. وصفة تطويل الشعر راهم في اليوتيوب حبي، الوصفات الكل. اللبسة تاعك j'ai pas compris. تحكي لي على les grandes tailles، يعني XL. وفرت حبي بزاف XL، وفرت ال taille 41، وفرت taille 40. ما شاء الله، قل والله احد. السلعة اللي نجيبها كل الطير، السلعة اللي نجيبها كل الطير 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 الطير. Donc شكرا على ثقتكم فيا، شكرا على ذوقي اللي يعجبكم. ومانيش زعما نفوخ ولا، والله العلي العظيم. Par exemple هذا يتباع في سيفورا ب50 اورو، نتوما تشريوه شي نجيبهولك انا حتى l'Algérie باه تخلصي 50 اورو اللي هي مليون. Non، اذا انا وفرتهولك في l'Algérie راح نوفرهولك اقل من سعره في المحل. Donc هذا هو le concept تاعي. انا كي نوفر ما نوفرش كيما نقولوا حاجة نوفر منها 600 كعبه، 700 كعبه، non، نوفر كعبات. السلام عليكم. راكي خارجه؟ Non حبي، راح نسكر معاكم ال live وعندي فيديوهات واحد اخرين لازم يتسجلوا، يتخباو، ومن بعد نروح نغسل لحمي، نلبس بيجاما تاعي، نرقد، parce que غدوه عندي هاك les papiers نديرهم صباح، والعشوه نروح la salle de sport، نجيب بنتي من l'école نحطها عند la nounou، ومن بعد نروح ندير sport العشوه. حبيبتي سلفتي انا خطيتها، هي قاعدة تحاوس على المشاكل حتى شافها راجلي وتقابل معاها، ومازال لدرك ما يهدرش معاها، ومازالت. خلي يتقابل معاها. شكون قالها؟ قلت واش دخلك؟ اجبدي روحك واسكتي، قولي عليك ما شفتيش، اسكتي. لا يا اختي، خوها بلعيه، قعدي غير تفرجي. انتي حرجتيه ما حرجتيهش وربي يشاهد، خليه ياكلوا بعضهم. حوايجك يهبلوا يا عمري، نتوما اللي تهبلوا. وفرت لكم تاني الميك اب، اصبروا نروح نجيب باش نصوروا. Déjà ال make up لازم نبدا نجيب. وفرت لكم كميات هائلة نتاع ميك اب، وفرت لكم les couleurs الزينة. ها هو دايوغ راني دايراتو، شوفوا شوفوا. انا ما نديرش، يعني بعد ما اكتشفت les gloss نتاع كيكو ما بقيتش ندير حاجة واحدة اخرى، مع كل احتراماتي للماركات الكل. كاين les gloss تاعهم، شوفوا واش او gloss. وفرت لكم ماسكارات بزاف، وفرت لكم تاني واسعار معقولة. ركزوا لي على. اسعار معقوله، parce que كاينين des étudiantes يحبوا يشريو مكياج كيما نقولوا حر وما عندهمش باش تشري كيما نقولوا هكا palette نتاع كيكو يبيعوها لها ب600 ألف. علاه اخويا؟ علاه اخويا؟ حماير حر تشريه ب500 ألف، علاه اخويا؟ Non، عيشة زوالي مع روفيا، c'est comme ça. الماسكارات، شوف هذا من كل ماسكارات وفرتهم لكم. les gloss، واش حنوري واش حنخلي؟ وفرت لكم des couleurs بزاف، خاصة رقم 1 هذا اللي هو المفضل عندي، اللي لازم كل طفلة يكون عندها. وفرت لكم احسن رقم اللي هو رقم 42 تاني في هذاك doublé هذا 129، نعشق فيه انا، هذا عشقي nude. درك نوريه لكم. شوف nude من هنا، هذا mat ومن تحت فيه ال gloss تاعو، 2 في 1. وفرت لكم تاني كيما نقولوا زوز كعبات من هذا، ثلاثة كعبات من هذا وفرت لكم. ان شاء الله باذن الله الواحد الاحد راح نزيد نوفر لكم لوكسيال. مانيش حابه parce que لوكسيال غالي، اللي نشرب فيه انا لشعري ونستخدم فيه لشعري غالي يا البنات، على بها ما وفرتوش. لوكسيال الباطه تاعو دايره، ارخص باطه دايرة 30 اورو اللي هي 600 الف. نجيب لك انا باطه دايرة 30 اورو مع سعر الشحن مع انا وش راح نستفاد؟ ها يا سيدي نقولوا بحالك ب 600 الف، c'est cher. انا وين جبت لك لوكسيال ينبحولك بسعر معقول يا ما نجيبوش. اصبروا عليا هاد المنة la fin du mois ان شاء الله نوفر لكم تاع التساقط، تاع تطويل الشعر وتاع ال volume، يعني نوفر لكم لوكسيال باطل وعيشة مواطن. Voilà، واش نزيدكم؟ قولوا روفيا ما تحبناش. روفيا الحاب نموت عليكم. يلا نخليكم، انا عندي فيديوهات لازم نصورهم كلكم. Bisous. لازم نصور فيديوهات، لازم نروح نعيط لماما، لازم ندير الف حاجه. المهم ال gloss بقد حبي ما نقدر نعطيك سعر حتى حاجه، ولكن حطي في بالك انه الاسعار تاعي انا جدا معقوله، اقل من سعر المحل. السعر اللي نبيع به انا اقل من سعر المحل، يعني par exemple حاجة دايرة 20 اورو في المحل اللي هي 400 الف، انا نبيعها لك اقل. Voilà، يلا نخليكم، bisous. اللي ما تفرجوش هذا ال live ولا اللي حابين يعاودوه يلقاوه في اليوتيوب ان شاء الله. Bonne nuit، نحبكم، نموت عليكم.